جيناكم. الحمد لله. الله يبقيكم. وش حالكم؟ سلم حالهم. يلا حيهم. الله يبقيكم. جيناكم اخوانكم من اليمن. ونعم. جتنا دعوة للاخ رهيب وربعه، دعوة غالية من رجال غالي. جيناكم برمز عطاء ودرع جنبية وهدايا من اليمن، إن كانت كثيرة والله تستاهلونها، وإن قلت شيء يكمل هالمحبة والمخوة اللي بيننا، وسلامتكم. وانتم سلوم. اول شيء الله يحييكم، انتم من اليمن، واليمن اشقانا واخوانا ووصل العرب. ما عليكم زود. الشيم عندكم والسلوم الطيبة والعادات الطيبة عندكم، والله لا يقطع السلوم الطيبة والعادات الطيبة بين الرجال المطاليق شر من يسمعني. والله يحييكم، صفكم وافي وقصيدتكم وافيه وعطاياكم وهداياكم وافيه، وتدل على طيب اصلكم وطيب روسكم. ومرحبا والله ومسهلا. وانا باسمي وباسم قبائل الناس عامة وشهران نرحب بكم في محلاتكم وبين اخوانكم، ولكم علينا كرامة تخصكم، انتم جايين في الحفل وكرامة الحفل قديمة الاسماء. نبغى باسمي واسم من تشوفون من الرجال قدامكم، والله يغفر لي في الكلام على الشيبان اللي هم احق مني في الكلام. وحنا طول اعماركم نبغى موعد في كرامتكم، يا غدا بكره يا عشاء بكره يا الوقت اللي يناسب معكم، وزايد افاكم وعفا ما يسمع. تعبوا وتسلم. صلوا على رسول الله. صلى الله عليه وسلم. والله احنا جيناكم ما عاد شي بيننا احنا وياكم، احنا اخوان على كل حال. بلا شك. والموجب هذا والقايم هذا احنا نقول هو للجميع كامل، وبيضه وجيكم اعتبرنا وصلناكم. نبغى الشيء اللي نفعله لكم خاص. لا والله الله يكرمكم، اعتبرنا جينا والله الموجب هذا. طالبينكم ما تخيبون. رجال والله ان اعتبر نحن وصلنا، يشهد الله وبيض الله وجيهكم. وانتم سلوم، ابشروا بالعوض ومرحبا ومسهلا، الله حياكم يبقيكم. الله. الله يبقيكم، ابقوا مسلم لو سهلا. طيبكم جيتوا وصلتوا. الله يبيض وجيهكم. الله يبارك فيكم، حياكم من الله. ناحية الهدايا مقبولة، خمسة. اما من ناحية الله يبقدرك. من ناحية الفلوس والله ما لا، على الطلاق ما والله ما ترجع. تجي، على الطلاق ما والله ترجع. تجي. والله يبقدرك. صلى طلاق. على رسول الله. حرام. بجيكم والطلاق ما عطاء. ترجع. والله انكم جايبين الدنيا دي كلها معكم. على انا الطلاق. طالب، انا طالب، انا طالب. طلاق ما ترجع. يا رجال الله المستعان، هذا ما يبقدركم. الله يحييك، الله يحييك، مرحبا ومسهلا. لا انت، لا انت، الله يحييك. صح لسانك يا شاعر. الله يحييك.